السلام. الناس اللي كيصوروا الماكلة في رمضان، الطبطه في رمضان، راه كاينين الناس ما كيلقاوش ما ياكلوا في رمضان، فهمتي؟ كاينين، شوف الناس في غزه، في فلسطين، راه ما كيلقاوش، لقاو الشهر الربع، غير الربع ياكلوه ما كيلقاوهش. ما في رمضان كتلقى هاد القضية ديال بزاف، رمضان كدير الماكلة بزاف، اغلبية الناس كيبقى يتشهى يتشهى، يحط طبله مزوقه، ملي كتودي المغرب ما كياكل والو، اغلبية ديال داكشي كيترمى في الزبل. علاش داكشي؟ ما تاكلش غير اللي قدك، وداكشي اللي غادي يشيط، صدقوا فلوس ما تضيعوش، غادي يترمى داكشي، الا طاب راه غادي يترمى، غادي يضيع، ما تلقى لما تعطيه غادي يضيع، فهمتي؟ خصوصا كاين في الثقافة المغربية بلي الماكلة زعما ملي كتبقى حشومه تعطي الشياطه د الماكله، فهمتي؟ بالعكس طيب داكشي اللي قديتي عليه، وداكشي اللي انت غادي تضيعو صدقوا فلوس. كاينين الناس اللي محتاجين، شوف الناس اللي كاينه في غزة راه ما كتلقى ما تاكل. انا بعدا ضد القضية ديال الطابله مزوقه كذا، اللي جا في المقله يتقلى عادي، يعني بحال قبل رمضان، بحال في رمضان، لانه اصلا رمضان راه ماشي رمضان ديال الماكلة ولا، بالعكس ده هو رمضان كتلقى بنادم في رمضان، يعني رمضان اللي بنادم خصو يصوم ويروح المعدة ديالو، كتلقاه كياكل كثار من غير الشهور الاخرين. كتلقاه في رمضان كياكل ياكل ياكل مزيان في المغرب، عاوتاني كتجي العشاء الحريره ضرا وكذا في التراويح ما كيقدش حتى يركع، راه بزاف والله الا بزاف، يعني بنادم ياكل غير على قدو، فهمتي؟ شوية في المغرب، شوية في العشاء، السحور، العشاء انا مادام كتعشاش السحور مع صافي حدي المغرب مزيان، السحور مزيان، السلام عليكم. صافي الناس راه اغلبية ما كيضعفوش في رمضان، في رمضان عاد كيصحاو. علاش؟ كتلقى اولا بنادم كيفيق كيتسحر، كيفيق حتى 3، انه اصلا ناعس حتى الصباح حتى 6، والاغلبيه عاوتاني اللي ما كيصليش في رمضان راه مصيبة، بحال داير الريجيم، خصوصا كتبقى حتى السحور كتسحر وهو كيودن وانت كتنعس، كمل صلي ونعس. وخصوصا الصلاة راه ما يمكنش، راه عرفتي الصلاة في رمضان راه فهمتي. دابا من اركان الاسلام كاين الشهادتين والصلاة وعاد الصيام. دابا بحال شي انت، بحال انت راك في premier، راك في السفلي، بغيتي تطلع لل troisième بلا ما دوز من ال deuxième، ما عندك لا سلوم لا دروج، باغي تطلع لل troisième، يعني الخيال العلمي راه ما يمكنش تستطيع، فهمتي؟ ضروري كتمشي ركن بركن. الصلاة راه ضروري، ما عندهاش عذر. بعد الصيام الا كنتي مريض ولا مسافر راه كاين رخص، اما الصلاة راه ما عندكش حل. الصلاة مرفوعة على 3 د الناس، الغائب العقل اللي مسطي مسكين، والحائض والنفاس. ما انت شكون؟ محمق؟ ما حمقش. حائض، البنات هادو جوج حوايج هادو معلقين بالبنات، يا اما حائض يا اما النفاس. شنو انت نفيسة؟ فيك la règle، ترجل معنا، يلا تلاو.